الفكرة اللي هنتكلم فيها النهاردة ممكن تكون صدمة شوية، وهي إن الفقر مش مجرد نقص فلوس، لأ. الفقر والغنى طلعوا عبارة عن برمجة سوفت وير حرفيا شغال جوه دماغ كل واحد فينا. طيب عشان نفهم الموضوع ده خلونا نسأل سؤال غريب شوية. ليه لما واحد بيكسب ملايين في اليانصيب بنسمع بعد كام سنة إنه فلس ورجع أسوأ من الأول؟ وفي نفس الوقت مليونير عصامي بنى نفسه بنفسه لو خسر كل فلوسه في الغالب بيعرف يرجع تاني ويمكن أقوى كمان. إيه السر يا ترى؟ السر كله يا جماعة مش في الرصيد، مش في كام صفر في حساب البنك، لا، السر في البرمجة اللي شغالة جوه الدماغ. يعني الموضوع ببساطة عامل زي السوفت وير. تخيل كده انك اديت مليون جنيه لواحد السوفت وير بتاعه متبرمج على الفقر. صدقني هيلاقي 1000 طريقة يصرف بيها الفلوس دي ويرجع لنقطة الصفر. والعكس صحيح، خد كل الفلوس من واحد السوفت وير بتاعه متبرمج على الغنى، هيلاقي طريقة يعمل المليون ده تاني. فالمشكلة مش في الجيب، المشكلة في نظام التشغيل اللي جوه. عشان كده مهمتنا النهاردة هي إننا نكشف 5 فيروسات مالية خطيرة. دي فيروسات بتصيب نظام التشغيل ده، ولو موجودة عندك للأسف هتفضل واقف في مكانك مهما حاولت ومهما اشتغلت. يلا بينا نبدأ بأول فيروس، وده يمكن أخطرهم على الإطلاق. الفيروس ده بيخلي الواحد ببساطة يسلم ريموت كنترول حياته للظروف اللي حواليه. أكيد كلنا بنسمع الجمل دي حوالينا ويمكن بنقولها: البلد ظروفها صعبة، الأغنياء دول محظوظين، أصل أنا ما عنديش واسطة. دي يا جماعة الشماعة المثالية اللي بنعلق عليها أي فشل. اللي بيفكر كده بيبقى مقتنع تماما إن دوره في الحياة هو دور الضحية، وإن مفيش في إيده أي حاجة يعملها. طيب إيه الفرق بقى؟ بصوا، عقلية الفقر بتسلم الراية وبتقول الظروف أقوى مني، لكن عقلية الثراء بتعمل حاجة مختلفة تماما. بتعترف إن الظروف ممكن تكون صعبة، بس بدل ما تشتكي بتسأل سؤال واحد مهم: إزاي أقدر أكسب بالورق اللي معايا ده؟ إزاي أنجح رغم كل ده؟ هنا المسؤولية بتبقى 100% على الشخص. دور الضحية ده مش موجود في القاموس أصلا. تمام، ده كان فيروس الضحية. نيجي بقى لفيروسين تانيين، ودول بصراحة فخاخ خفية أغلبنا بيقع فيها من غير حتى ما ياخد باله. من واحنا صغيرين اتربينا على فكرة انك لو اشتغلت اكتر هتعمل فلوس اكتر، صح؟ للأسف المعادلة دي مش كاملة. لو كانت بالبساطة دي كان زمان كل الناس اللي بتشتغل أشغال شقة هم أغنى ناس في العالم. الفرق الجوهري هنا في إيه؟ عقلية الفقر بتبيع وقتها مقابل الفلوس، وبما إن وقتنا كلنا محدود 24 ساعة في اليوم، فالدخل كمان هيفضل محدود. أما بقى عقلية الثراء فدي مش بتبيع وقت، دي بتبيع قيمة. بتخلق أنظمة سيستمز بتشتغل لوحدها وبتجيب فلوس حتى وصاحبها نايم. فالسر مش في عدد ساعات شغلك، السر إنك توصل لمرحلة تخلي فيها فلوسك هي اللي بتشتغل 24 ساعة في اليوم. نيجي بقى للفيروس الثالث، وده فخ كلنا بنشوفه. أول ما الدخل يزيد شوية أو يجي بونص، أول حاجة بتيجي في بالنا إيه؟ نغير الموبايل لواحد أحدث، نجيب عربية أكبر، نصرف أكتر عشان شكلنا قدام الناس يبقى أحسن. الفرق هنا عبقري بجد. عقلية الفقر بتجري تشتري التزامات الأول، حاجات بتسحب فلوس من جيبها كل شهر عشان تبان غنية. أما عقلية الثراء فدي بتشتري أصول الأول، حاجات بتدخل فلوس في جيبها، وبعدين لما الأصول دي تجيب أرباح بيستخدموا الأرباح دي عشان يشتروا الرفاهيات. يعني الرفاهية عندهم بتبقى مكافأة في آخر الطريق، مش واجهة مزيفة في أوله. طيب وصلنا لآخر فيروسين معانا النهاردة، ودول بقى فيروسات داخلية أكتر مرتبطة بالمشاعر والأفكار اللي جوانا. الفيروس الرابع هو الخوف من المخاطرة. عارفين جملة خليك في المضمون أو يا عم دي فلوس شقة عمري مش هغامر بيها؟ الجمل دي بتخلي الناس تحبس فلوسها في البنك أو تحت البلاطة. والحقيقة اللي بتوجع إن عدم المخاطرة ده هو أكبر مخاطرة، لأن قيمة الكاش بتقل كل يوم حرفياً بسبب التضخم. هنا بقى طريقة التفكير بتتقلب 180 درجة. عقلية الفقر بتخاف من أي مخاطرة حتى لو كانت محسوبة، لكن عقلية الثراء بتخاف من حاجة تانية خالص، بتخاف من الجهل. بتشوف إن الخطر الحقيقي مش في الاستثمار، الخطر الحقيقي هو إنك تستثمر في حاجة أنت مش فاهمها كويس. فبالنسبة لهم عدم المخاطرة هو الخطر الأكبر. أما الفيروس الخامس والأخير فهو الكبرياء. صوت كده جوه دماغنا بيقول أنا متعلم وخريج جامعة، هو أنا لسه هتعلم عن الفلوس؟ الاعتقاد ده إن التعليم المالي بيخلص مع الشهادة هو اللي بيوقف أي نمو مالي محتمل. في المقابل عقلية الثراء بتعتبر نفسها طالب أبدي في مدرسة الفلوس، بيقرأوا كتب، بيحضروا كورسات، بيتعلموا كل يوم حاجة جديدة. لأن في قاعدة بسيطة ومهمة جدا: ثروتك مستحيل تكبر أكتر من عقلك، لازم عقلك يكبر الأول. طيب حلو قوي كده، احنا شخصنا المشكلة وعرفنا الفيروسات. السؤال الأهم دلوقتي إزاي نعمل أنتي فيروس؟
إزاي نبدأ عملية التنظيف دي ونغير السوفت وير بتاعنا؟ الموضوع بيبدأ ب3 خطوات بسيطة وعملية. أول خطوة، راجع ال5 فيروسات اللي اتكلمنا فيهم دول. تاني خطوة ودي أهم واحدة فيهم، خليك صريح تماما مع نفسك. هات ورقة وقلم واكتب إيه أكتر فيروس من دول شغال جواك دلوقتي، يمكن أكتر من واحد، حددهم بالاسم. والخطوة الثالثة، ابدأ المقاومة. أول ما تلاقي نفسك بتفكر بالطريقة القديمة، امسك نفسك وواجه الفكرة دي بالفكرة الجديدة الصح. الخلاصة يا جماعة إن التغيير اللي هيحصل في جيبك لازم يبدأ الأول بالتغيير اللي هيحصل في دماغك. ابدأ ننظف السوفت وير بتاعك النهاردة، وهتلاقي الفلوس بتيجي لوحدها كنتيجة طبيعية. وزي ما بنقول دايما، لما تحافظ على عقلك هتعرف تحافظ على قرشينك. عملية تغيير البرمجة دي رحلة طويلة ومحتاجة متابعة، ولو عايزين تفضلوا معانا في الرحلة دي وتوصل لكم أفكار وأدوات جديدة تساعدكم تنظفوا السوفت وير المالي بتاعكم أول بأول، يبقى لازم تشتركوا في قناة قرشين. اعملوا اشتراك دلوقتي عشان تكونوا جزء من مجتمعنا وما تفوتوش أي معلومة ممكن تغير مستقبلكم المالي.